تهمسين في دلال يكسر صمتا يغلف تأملات المستمرة في ضوء محياك وتضوعه. اكتبني يا حبيبي، ارسمني في عيون أشواقهم ونبض أحلامهم، في خطوط تفكيرهم وتموجات أخيلتهم. ارسمني ودعهم يتساءلون، من تلك التي شيدت من بريق عينيها عرشا لك ببهاء مملكته وصولجان نوره؟ ارسمني أميري غيرة في أعين النساء وأمنية تستوطن أفئدة الرجال. اسكبني لونا يصبغ بالتصورات ضبابية دواخلهم وشكلا يسهرون ليلهم في تحليل تفاصيله. دعهم يجترون صدى تساؤلاتهم، من أنا؟ أين أنا؟ سيدي، ما أجملني طفلة دحنت ببراءتها أناملك وتغنت بفتنتها حروفك. ما أكملني امرأة في مشاعرك تشكلت أنوثتها وعلى كفيك هطل حنانها. أميرتك أنا وأنت مملكتي، نبضك عاصمتي وأسوار مدائنها البيضاء احتواؤك، أفكارك تضاريسها وحدودها تمتد مع حروفك. اكتبني حبيبي ودعني أحتسي من فناجين مدادك فرحا شوقا وغرورا.
زوجتي، تسألين وأنت على يقين أتحبني؟ كان السؤال محدودا والإجابة مطلقة. يمتصني السؤال ويعيدني إلى مرحلة انفساح الرؤية وتشكل النبض. أسأله نبضي: منذ متى أحببتك؟ حكاية حبك لا بداية لها ولن تكون لها نهاية. وضعرفت النبض وأنت تلتفعين مساحات مجهول أتوق لسبر تشابك تفاصيله. زهرة في خيالي كنت، دونها سياج من قدر يحول بيني ومدارك واقعك. ثم التقيتك على درب من الحياة، حشود عطرك حاصرتني وضمتني إلى أملاكها بتلاتك. امتصني حنوك وذبت في رحيق رافق شفتاي في سنين العمر الممتد مذاقه. أحببتك يا فراشة اغتسلت بضوء القمر وتعلقت بأذيال نجمة تسكب النور بريق أمنية في أحداق الحالمين. أحببتك في الهزيع المتبقي من العمر والليل، ووجدتك تعيدين الزمن لصدارة فروسيته، وأولد بين يديك طفلا يدرج بين حنايا حنانك وينطق كلمات أنت ظلال معانيها وقاموسها. أعطني نبضا لم يغادر خيامه العذرية، وضممتني إلى هودج يحضن فتنتك في قافلة أنت الدروب لها والحداء. أحبك، يمتلئ بها قلبي ويفيض على الشفاه ترانيما لك تنوعات حرفها وتموجات النغم. أحبك، يمتلئ بها الصدر ويفيض على الأنفاس عبق أحلام قديمة وأريج أشواق لك سفرها. أحبك. أحبك وتمتلئ بها العين وتفيض على الأفق صورا من أجمل الأشياء وأحسنها. أحبك. أحبك ولن أبرحها جنة أنت رضوانها وظلالها ودنوي ثمارها. وتهمسين في دلال، انظرها ورود حرفك في أول المطر حيث ملكوت الأنا. حبيبتي، وردة أنت في ربيع قلبي تشكلت، أنت لي وللعابرين حق الأنفاس في عناق أريج عبيرك. دعيني
أنثر حبك في مسافات الشوق بين مرافئ قلبك وأشرعة أنفاسي. دعيني أكتبك وأبعث في دواخلهم جمرة السؤال: حبيبتي من تكون؟